السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن الأضرار الصحية للجنس الفموي. الجنس الفموي هو عبارة عن استخدام الفم أو الشفتين أو اللسان في إثارة وتحفيز العملية الجنسية للشريك الآخر. طبعا بالنسبة ده ممكن يحصل ما بين الرجال والسيدات في إطار الزواج، ولو كان الرجل أو السيدة ما عندهمش أمراض معدية أو ما فيش مشاكل صحية، إحنا أساسا ما فيش مشكلة عندنا صحية وما فيش ضرر منه. المشكلة بتحصل لما بيكون خارج إطار الزواج. انت ما تعرفش الشريك الاخر سواء كان رجل او سيدة، اذا كان عنده امراض معدية جنسية ولا ما عندوش. طبعا في بعض الامراض الجنسية اللي بتنتقل عن طريق الفم والجنس الفموي. زي ما قلنا، هو الجنس الفموي يعني استخدام الفم، وبالتالي ممكن يكون عن طريق القبلات أو عن طريق تقبيل الأعضاء الجنسية أو ثدي المرأة أو فمها، أو العكس صحيح بالنسبة للمرأة عن طريق تقبيل الأعضاء الجنسية للرجل أو تقبيل فم الرجل. ممكن ينتقل بعض الأمراض. من هذه الأمراض مرض السيلان. ده ممكن يؤدي إلى أمراض والتهابات في الحلق، وممكن يؤدي إلى التهابات أيضا في قناة مجرى البول، وده يؤدي إلى حرقان في البول ونزول صديد من مجرى البول. أيضا ممكن تنتقل مرض الكلاميديا. الكلاميديا أيضا ممكن تنتقل عن طريق الجنس الفموي، وده ممكن يؤدي إلى التهاب في الحلق، وأيضا ممكن يؤدي إلى إن الكلاميديا ممكن تؤدي إلى أعراض أخرى زي التهاب المفاصل. أيضا ممكن ينتقل مرض الزهري. مرض الزهري احنا عارفين ان هو مرحلة أولى ومرحلة تانية، وبعد كده بيحصل خمول، وبعد كده تظهر المرحلة الثالثة متأخرة. هذا المرض أيضا ممكن ينتقل عن طريق الجنس الفموي، وطبعا احنا عارفين ان هو في البداية بيؤدي إلى قرحة. القرحة دي بتبقى غير مؤلمة وبعد كده بتختفي، وبعد كده هو بيظهر في المرحلة الثانية طفح جلدي والتهاب في الغدد الليمفاوية. طبعا هذا المرض في المرحلة الأخيرة منه ممكن يؤدي إلى التهابات في الأعصاب أو التهابات في الأوعية الدموية، ودي خطورة المرض. طبعا مرض الزهري أيضا من ضمن الأمراض اللي بتنتقل عن طريق الجنس الفموي. طيب أيضا فيروس الهيومن بابيلوما فيروس أو فيروس الورم الحليمي. ده أيضا بينتقل عن طريق الجنس الفموي ويؤدي إلى أساليل جنسية، وممكن ده يؤدي إلى زوائد لحمية ممكن تبقى موجودة على الأعضاء الجنسية. وطبعا خطورة هذا المرض ان بعض الانواع من هذا الفيروس ممكن تؤدي الى سرطانات في الحلق او سرطانات في عنق الرحم. طبعا هذا الفيروس اصبح ليه تحصين او فاكسين وقائي من سن 11 سنة لسن 26 سنة. لكن طبعا زي ما قلنا ده من ضمن الأمراض الجنسية اللي بتنتقل عن طريق الجنس الفموي. بالنسبة لفيروس ال HIV، فيروس ال HIV لا ينتقل عن طريق الجنس الفموي. نادرا جدا جدا ما ينتقل، لكن بوجه عام يعني نقول مثلا بنسبة 1% أو 2% فقط لا غير.
واحنا عشان كده بنقول ان ده الجنس الفموي لا ينقل عادة مرض ال HIV، لان في ناس كتير بتسأل عن هذا الموضوع. الجنس الفموي لا ينقل عادة مرض ال HIV. طيب بالنسبة للهربس، آه، الهربس سواء كان النوع الأول هربس سيمبلكس، النوع الأول أو النوع الثاني، أيضا ينتقلوا عن طريق الجنس الفموي. وإحنا عارفين إن مجرد إنك أنت تاخد فيروس الهربس ده هيفضل معاك على طول، ولكن هو ملوش آثار أو أضرار كبيرة. هو بيعمل بس زي قرح مؤلمة في الفم أو الأعضاء الجنسية، وبيظهر من حين إلى آخر. طبعا لما بتاخد العلاج بتاعه اللي هو ضد فيروس الهربس بيقلل من تكرار حدوث الهربس. طبعا في بعض الأحيان أيضا بيحصل انتقال لبعض الأمراض البكتيرية زي السالمونيلا أو الشيجيلا عن طريق الجنس الفموي، ولكن ده نادرا. يهمني ان انا انوه في هذه الحلقة على ان الجنس الفموي ده طبعا انت بتستهتر بيه وبتقول ده انا اساسا ما عملتش حاجة، ده انا كل اللي انا عملته بس 5 دقايق مثلا اذا كانت قبلة عميقة او قبلة فرنساوي او يعني حاجة من الحاجات دهيت، وبتبقى نزوة اما في حفلة خاصة او في جلسة مساج. بعد كده بيحصل نوع من انواع التفكير بيحصل نوع من انواع الوسواس. هل يا ترى اتنقل لي مرض خطير من الجنس الفموي؟ هل يا ترى انا عندي ايدز؟ هل يا ترى انا عندي زهري؟ طبعا كل هذه الافكار بتيجي في دماغك وبتبتدي تحتار يا ترى تعمل ايه، تتصرف ازاي. احب اقول لك ان طبعا الجنس الفموي زيه زي الممارسة العادية، بينقل كل الامراض الجنسية يمكن ما عدا فيروس الاتش اي في. وبالتالي انا انصحك ان مجرد انك انت تشعر بان في مثلا قرح في الفم او التهاب في الغدد الليمفاوية او ارتفاع في درجة الحرارة او انك انت مثلا تحس انك انت في هذلان او صداع، لازم على طول تروح للطبيب والطبيب يكشف عليك. ويفضل طبعا يكون طبيب متخصص في هذا المجال، على اساس ان هو يفيدك ويدلك ايه التحاليل المطلوبة وتتصرف ازاي في هذا الموقف. بالنسبة لل HIV زي ما قلت لكم، ال HIV عادة لا ينتقل عن طريق الجنس الفموي. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.